يا هلا ومرحبا بيكم حبايب قلبي، شلونكم؟ يا رب الكل بخير. رجعنا وياكم الفيديو اليوم جديد، ويا رب الفيديو اليوم يعجبكم. وأكيد قبل ما نبدي فيديونا متعودين نصلي على الحبيب محمد حتى نبدي يومنا بصحة وعافية وبركة إن شاء الله. اللهم صل على محمد وآل محمد الطيبين الطاهرين. كثروا بالصلوات حبايب قلبي. وهاي الأيام تعرفون الأيام كلش مباركة وبها الدعاء والصلاة مستجابة، فلا تبخلون على الحبيب بالصلوات، كثروا بالصلوات. وتعالوا وياي نبلش روتيننا حبايب قلبي. احجوا لي شلون الأوضاع يمكم، أوضاع الرطوبة هاي اللي جاي تخنق، خصوصا حاليا يعني هسه احنا بالناصرية. يعني ما أحكي لكم الرطوبة شلون وضعيتها. ليش أم اللوكة انقطعت هاي الفترة ما نزلتي لنا فيديوهات؟ صار لك كم يوم بنات ما أقدر أصور بالمطبخ. تخيلوا الحرارة مو طبيعية، وتعرفون شقة والمطبخ ما بيه لا شباك لا تنفيس. ومع سوء الحظ البنكة مالت الصالة ويا يوم اللي بدت بيه الرطوبة عطلت. اشتريت بنكة ثانية طلعت عاطلة. فما أعرف أحكي لكم المشاعر والمواصفات والمأساة اللي مارين بيها بهذه الفترة. وما أريد أجيب لكم طاقة سلبية، بس بديت لكم من مختصر الكلام حتى أوضح لكم سبب اختفائي. تعرفون أول شي أنا بوقت اللي حارة ما أقدر بنات، ما أقدر. تعرفون هذا اللي عنده نقص الحديد ونقص دم ونقص فيتامين، يعني تعرفون هاي الشغلات تحتاج راحة. وأني بكل الأحوال وبرودة الجو أمشي ويروح شوية، على قولة المثل يهدى يهداك الله، يعني هدي بنفسي تهدي. وبالمختصر حبايب قلبي مثل ما تعرفون والله العظيم حتى جاي النفس يضيق علينا بسبب الحرارة. فبكل الأحوال صرت لا أدخل المطبخ، أطبخ شي خفيف كلش. يعني تخيلوا طماطة، طماطة مرات يعني نادرا أسويها تقلاع، أكثر شي أكتفي بيها تشطيب، وها هي خلي لها ملحة وكلوها يلا بسرعة. الجو حار ما أقدر. شنو سلطة أو شاي. أني ما أحب الشاي، مو من جماعة الشاي، بس لأبو ملاك فبسرعة أسوي له استكان شاي وجبة واحدة، لأن جو حار ما يقدر خطيه يشرب صبح وعصر وهاي في بكل وجبة. والنهار كله نفور، والله نفور تقلي. حتى جاي يصير عندي والله العظيم ضيق بالتنفس بسبب هاي الرطوبة. ما أعرف، أنا سامعة شهر السابع هو شهر تموز هو اللي يطبخنا، لأن هم يسموهم طباخات الرطاب. هن قبل يعني كانت همنا عندنا بساتين ونعرف هاي السوالف. شهر السابع هو يطيح بيه الرطب، يسمون يعني طباخات الرطب، يموتن كلش وقفة مو طبيعية. بس هسه ما أعرف شو الثامن قلب علينا، يعني اختلف، أعرف شنو السالفة. فالحمد لله بنات، والله الحمد لله والشكر على كل حال. واحنا لا نحترض على حكم رب العالمين، وهذا الشي هو بيد رب العالمين أكيد. وإن شاء الله هانت، يعني هو ما بقى شي من الشهر الثامن، إن شاء الله هانت. وأرجع لكم بروتينات حلوة، أعوضكم هاي الفترة اللي جاية انقطع بيها عنكم، يصير الجو حلو، نرجع لأيام الخريف وما أعرف شو اسمها بعد هاي الشغلات، يعني نخبصكم بهاي الروتينات الخريفية. فانتظروني إن شاء الله أسوي لكم روتينات حلوة وباستمرار، لأن أني يصير لي واهس بأيام الباردة الجو حلو. أيام المدارس البيت يكون هدوء الصبح وأقعد أمنتج براحتي، لأن المونتاج ياخذ مني وقت. تعرفون بنات وأنا ما عندي مكان والله أقعد وأخذ راحتي بيه بالمونتاج. تعرفون يعني جهال ليل ونهار يمي، ما أقدر أمنتج، يعني مقيدة نفسي. فالحمد لله على كل حال. شفتوا يا حبيباتي بداية الفيديو، طبعا أنا الشغلات الكلفة ما أعرف أغسل وأجلف، وتعرفون رطوبة والجو حار لازم ألبس معاصم، فما أقدر أغسل وأرتب وأكمل. وبعدها الشغلات البسيطات الناشفات على قولتهم أشاركهن وياكم، مثل الطباخ شفتوا من غسلته ونظفته. أنا ما مشاركتها وياكم، بس من ركبت العيون وهاي السيبايات مالته صورته بعد ما كملت. شفتوا خذت لي مسحة على الكاونتر من الصبح.
بنات جربوا قعدة الصبح والله العظيم تكملون شغلكم من الصبح، حتى لو واقفة، حتى لو الجو حار، بس تكملون روتينكم من الصبح راح ترتاحون. جربوا الشعور هذا واعتبروني أخت إلكم. لا تتأخرون بالنوم، يعني تقعدون الساعة بالعشرة. هي من كل الأحوال هي حارة، كان بالليل وكان الصبح والكان يعني الظهر، يعني بكل الأحوال هي حارة. بس لا نقول أهون، هي صحيح حارة بس أهون. شمس ماكو، الشمس اللي تقتل ماكو. مثل أنا أقعد هسه بالسبعة أشعل التنور، أنا أخبز كهربائي ما أكذب عليك، بس هو بكل الأحوال كله حرارة وكله نار، وراح أقعد يمه همين راح يطبخني طبخ، فالحمد لله. أي أخبز الخبز أخليه بالحافظة وأضمه، لين بعد بهاي من الظهر لي فوق أنا ما راح أقدر أقاوم وأقعد بالشمس. صح هسه الصبح أيام حارة بس أهون من الظهر. أكمل الخبز بعدها مثل ما شفتوا عند الطباخ، غسلته رتبته، أخذت لي مسحة على الكاونتر، عندي تعزيلات بالمطبخ سويتهم، رجعت أنا كل ما أسبح البنوتات العصر أسبحهم، أغسل ملابسهم، ما أخلي ملابس وسخة، أغسل ملابسهم وأنشرهم على الهبل. فبنقعد الصبح وأكمل شغلي. مثل خبزيت عندي عجينة عجنته أجيبهم ما أخليهم، لأن شوي الظهر تكسر عليهم الشمس، تصير حار، الملابس تحترق، حتى أمراض تصير بيهم، لأن الشمس تمرض، شمس تضرب الملابس تمرض الجهال، همينة مو زينة عليهم. فأنا شنو أجيبهم همينة أصفطهم وأرتبهم وأرجع كل شي المكان. اي حبايب قلبي اكيد بعد ما ارتبهم همين ابلش شغل المكنسة الكهربائية، او اذا كان ايضا بعد ما اكمل الكنس ابلش بالتنظيف. شنو اللي عندي بالغرفة، ملابس همين لابو ملاك باغيات او شي اغسلهم وياي. فقلت لكم هاي ام البيت هو هذا روتينها. بعدها انا شنو ان شاء الله الساعة بثمانية اني ابلش بالقدا، ما قلتكم لا، بثمانية اني ابلش بالقدا، حتى الساعة بالعشرة اني مكملة كل شي. يابا تردون قدا اخلي لكم، لو تردون ريوق انا عندي ابو ملاك اذا شافني طابخة الغدا يقول لي لا تسوي الريوق علي من بعد ما اكل هسه. واحنا بعد اذا اكلنا هسه ريوق بالعشرة او ال11 اذا يقعد همينه يقول ما راح اشتهي الغدا، فخليه ويا الغدا بس يأذن الاذان نكمل الصلاة ونصلي، وان شاء الله تصبي لنا غدانا ونتغدى. فهمينه يسهل علي الوضعية مثل ما تقولون. فالحمد لله حبايبي. هنا أنا سويت لهم السمك، لين هسه أنا وضعيتي ويا السمك قافلة عليه كلش، حتى إذا الجو حار أشتهي السمك أطبخه والله. بس لا ما أكذب عليكم، مو يومية، مثل بين يوم ويوم. اي والله بعد قلت لكم انا غافله عليه والله مو بيدي، بس عفون جهال ابد بنات ما ياكلون السمك. ابو ملاك كمان يقول حاره وين السمك تسوين سمك، اسوي لي فد اثنين هيك شوي الغدا اخليهم. وهنا انا شفته وسويت لهم القاسم الله ثمن احمر وهاي السوالف. وهنا حبايبي مثل ما تشوفون اكيد بلشت بغسل الماعين بعد معاناة، يعني اقوم اغسلهم هسه لا اخليهم اقوم اغسلهم. ف مثل ما تعرفون ما أقدر بنات والله. بعد كملت الغداء ما أعرف الكسل النحول اللي صار بي، ما أعرف بنات. فالحمد لله، وهذا يعني كله يدل على أني أعرف بنفسي ومحللة وشايفة وضعي، بس ما أعرف. فإن شاء الله الشهر هذا اللي يجي أرجع أسوي عيد تحاليلي وأسوي الحديد والنقص مال الفيتامين، حتى أرجع أخذ علاج من جديد، لأن كلش بعد أحس بنفسي قام النقص كلش يأثر بي. الحمد لله. أكيد أنا هنا بعد ما أكمل الغدا هي مو بس غسل المواعين وخلصت، لا أكيد أسبح البنات. تعرفون جهال ومن ياكلون ما يخلون شي، ما يتلفون أرواحهم يتلفون شعرهم. عندي أنا هاي الصغيرة شموسة إذا قاعدة تقلب يعني الدنيا عليها، إذا ما تاكل بإيدها هي، تعرفون هي يعني طفلة فتبغى تطشر تتلف نفسها، فلازم للحمام أسبحهم أمشطهم أكمل ملابسهم أغسلها. راح الوقت، هو وقت صاير ركض بركض، فالحمد لله. هنا حبايب قلبي أكيد جبت شي راح أشوفها وياكم، اللي هي هاي المروحة على الشحن وتجي كلها على الأزرار اللمس والريموت.
مواصفاتها كلش حلوة بنات، أنصحكم بيها، بس راح أشاركها وياكم إن شاء الله بقناتي اللي هي يوميات أم ملوكة، بقناتي الكبيرة. إن شاء الله يوم الجمعة أنزلكم بيها فيديو، وأشارككم السرعة مالتها والشغلات هاي الدقم مالتها، التعليمات كلها مالتها أشاركها وياكم بالقناة، لين بعد هنا ما عندي وقت أشارككم أكثر. لهنا حبايبي أكيد أنا وصلت وياكم لنهاية الفيديو، أتمنى تدعموني حتى نوصل ل1000 مشترك بهاي القناة، بتعليقات ومشاركات للفيديو، ومع مليون ألف سلام.